السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير عليكم، أهلا وسهلا التلاميذ أولى باك، مرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. في هذا الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على السؤال 9 و10، ولكن قبل نبغي نشير لواحد النقطة مهمة. بزاف ديال التلاميذ كيصيفطوا لي في les commentaires وحتى في الواتساب ولا في الفيسبوك، كيقولوا لي: استاذ، شنو هو المؤلف اللي غيتحط في هذه الجهة معينة مثلا، او لا شنو المعايير اللي كيعتمدوا عليهم باش كيحطوا المؤلف؟ واحد النقطة خاطئه او مغالطة كتكون عند بزاف ديال التلاميذ، c'est que راه كيحطوا الامتحان عشوائيا ولا كيديروا القرعة ولا الى غير ذلك. هذه المعلومة غلطه وجيت اليوم باش نصححها. الله يرضي عليكم، راه كاينه واحد اللجنه، ياك، واحد اللجنة خاصة كدير مراقبة للمؤسسات حسب كل جهة فين وصلوا الاساتذه، شنو اللي خدموا مزيان، شنو اللي ما خدموش مزيان، شنو المؤلف اللي تعطالو وقت كثير وتخدم على حقه وطريقه. كاينين بزاف ديال les critères كيتخدموا، ماشي غادي ينوضوا وعشوائيا غيديروا القرعة يخلطوا حكا هاد الجهة غتكون فيها كذا وكذا. لا، حيت ما يمكنش يظلموا التلاميذ. كاين الجهة اللي خدمات مثلا La Boîte à merveilles مزيان، ياك، ما يمكنش يعطوها le dernier حيتاش هزاتو ليهم القرعة ولا. واحد المغالطة اخرى، c'est que كيشوفوا السنوات اللي قبل، كيقول لك لا حكا راه La Boîte تحطات ذاك العام وتحطات العام اللي قبل منه وتحطات العام اللي قبل منه، هذا العام راه ما غتحط. هذا ليس معيار. والعكس، كيقول لك عاوتاني راه تحطات La Boîte العام الفايت وتحطات La Boîte العام الفايت واللي قبل منه واللي قبل منه، اذا حتى هذا العام راه ممكن يعاودوها. اذا الله يرضي عليكم، حيدوا هذه الفكرة من بالكم. انا فاش كندير واحد الدراسة راه كنديرها بناء على معطيات، كنشوف المؤسسات. بحال مثلا حنا في جهة سوس ماسة، يعني اونتيغون خدمات مزيان، يعني اي مؤسسة سولتيها كتقول لها شنو المؤلف اللي تخدم مزيان او شنو المؤلف اللي التلاميذ فهموه مزيان وضبطوه، كيقول لك هذا العام خدمنا اونتيغون مزيان، فهمناها كلشي. اذا كنقول لكم ودي بان هذه السنة كاين احتمال كبير ان اونتيغون في سوس، انه في سوس تقدر تحط اونتيغون. غنمشيو مثلا لمراكش كذلك والنواحي صويره الى غير ذلك، يعني تقريبا اللي قرب للجنوب كنقول بانه راه غتحط اونتيغون. كنمشيو للوسط المغرب، كازا، سطات، الدار البيضاء، الرباط عفوا، فاس، مكناس، يعني هادو بني ملال والنواحي هادو كنقول بانهم غيتحط La Boîte à merveilles. ملي كنجيو عاوتاني للشمال، الحسيمه، طنجه، تطوان، الفنيدق والنواحي ديالهم، كنقول بان Le Dernier Jour d'un condamné اقرب انها تحط. donc انا هذا كيبقى توقع ديالي، هذا لا يعني انني كنفرض عليك تمشي تراجع هادو فقط، خدمت المؤلفات كاملين. وغنعاود نشير لواحد النقطة مهمة بزاف، الله يرضي عليكم، راه ملي كنقول لك المؤلف ما عندك ما دير به، راه فعلا ما عندك ما دير به. كينوضوا ليا شي وحدين: لا، خصني نقرا المؤلف كامل باش نضبطو، خصني نحفظ، خصني ندير، خصني نفعل، خصني نترك. انا نعطيك سؤال، دابا نفترضوا ان La Boîte à merveilles حفظتيها، كردتيها، اما خليتي قريتيها بورقه بورقه، نهار الامتحان غيعطوك نص، دخلت عليك بالله، واش الا قلت لك انا داك النص اللي عطاك نهار الجهوي اش من chapitre خد الموضوع ديالو بالضبط، غتلقاه؟ ما غتلقاش. والله لا لقيتيه غتعرف ال chapitre وغتفهمو، ولكن ما غتعرفش فين اش من chapitre فاش جا، حيت الوراق كثار. انا غناخذ ديك نص، هي نص بسيط، غتعرف انت على الصفحة فين كان واش من chapitre؟ ما غاديش تعرف. ولكن انا كنصحك انك دير ال résumé، ملخص ديال كل chapitre او لا كل scène في اونتيغون ولا في كل chapitre في Le Dernier Jour، صافي، وغادي تخدم عادي. المؤلف ما عنده ما يعطيك الا سؤال واحد، سؤال واحد اللي يعطيك المؤلف هو ديك la fiche de lecture، داك الطابلو الاولاني، كتعرف اسم المؤلف، الكاتب ديالو، امتى تكتب، امتى تنشر، النوع ديالو، اسم الكاتب، شي مؤلف ديال الكاتب، سالينا. اما الاسئلة راه كيتجبدهم من النص اصاحبي. راه عندك السؤال بعدا واحد وجوج المؤلف، السؤال 3 و4 و5 و6 كتجبدهم من النص، صافي. باين اسئلة على les personnages، le temps، le lieu، les événements، les sentiments، كلشي من النص. ولكن السؤال 7 و8 كيكونوا على les cours de langue، باينين الدروس اللي ديما كتكرر: figures de style، champ lexical، les registres littéraires، les niveaux de langue، discours direct، indirect، phrases simples، phrases complexes، les temps du récit، focalisation. المهم الدروس en général باينين. في السؤال 19 كتعطي le point de vue personnel ديالك، الراي الشخصي ديالك. À mon avis، personnellement، en ce qui me concerne، il me semble que، il me paraît que، ولا مثلا selon moi، ولا pour ma part، وكتعطي الرأي ديالك. Je suis d'accord، je ne suis pas d'accord، je suis contre، je suis avec. En effet les arguments, ولا en effet l'argument suivant, ولا car, ولا parce que, ولا en raison de, ولا vu que, ولا عطا الله الاساليب اللي غتستعمل. سالينا. Production de l'écrit, ما شداك لشي plan dialectique، اش داك لشي plan dialectique؟ Plan simple، مقدمه ديالك، طرح سؤال، العرض، قول selon moi, en ce qui me concerne, il me semble que cette idée est raisonnable. En effet, l'argument suivant, là, en effet, les arguments suivants, en s'appuyant sur les arguments suivants, tout d'abord, l'argument الأول، ساليه. Ensuite, l'argument الثاني، ساليه. Enfin, l'argument الثالث، ساليتيه. نقطة، رجع للخاتمة وكتعطي واحد الاستنتاج. D'après les arguments précédents, il suffit, ولا مثلا, il faut tenir compte les avantages ainsi que les inconvénients et il faut prendre une décision bien réfléchie en face de ce sujet ولا ainsi de suite. يعني راه داكشي بسيط، لا ما تحمق راسك. واش متفقين؟ نتمنى تكونوا فهمتوا شنو كنقول، وخليو لي في التعليق شنو بغيتو نديرو ان شاء الله، وتحياتي لكم.